السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة معانا عرض جديد، شقة تحفة جدا. مساحة الشقة 140 متر، ريسبشن قطعتين، 2 نوم و2 حمام. ده القطعة الأولى من الريسبشن، تشطيب خرافي جدا، تشطيب روعة. ده المطبخ، شقة 2 مستوى بسلم داخلي من الشقة. شقة على بعد 3 دقايق ماشي من الشارع الرئيسي، وتامن عمارة من البحر. دي البلكونة، بلكونة كبيرة جدا جدا، تشطيبها روعة. شقة بالدور الأول. ده الريسبشن مساحته كبيرة جدا جدا وتشطيبه روعة. شقة مسجلة بالجمعية، وعداد كهرباء خاص وعداد مية خاص، تصلح للسكن والمصيف والاستثمار عقاري. شقة بقلب الخدمات، خطوات من البحر. مدينة سكنية بنسبة 60%. العمارة 5 أدوار فقط، حارس خاص للعمارة، عمارة مرخصة، قوات مسلحة، بناء 2004. ما تنسوش تشتركوا معانا في القناة وتفعلوا الجرس وتتابعوا عروضنا الجديدة أول بأول. ده السلم الداخلي. ده الحمام الرئيسي، حمام مساحته كبيرة وتشطيبه روعة. دي الغرفة الأولى، غرفة كبيرة جدا جدا وتشطيب روعة. دي الغرفة التانية، 2 نوم و2 حمام، غرفة كبيرة ببلكونة صغيرة جيب. شقة بموقع مميز جدا، سعر الشقة 320,000، قابل للتفاوض. وانتظرونا إن شاء الله في عروض أخرى. كان معكم محمد سعد، وشكرا.